صور. انا حدا الطراكس الشكشك. مشاهدون النهار، اهلا وسهلا في هذا البث المباشر من مدينة الدار البيضاء، منطقة الحي الحسني، السوق دالاس اللي ليه 40 عام. كما كتشوفوا طراكسات كيساليو معاه، يعني السوق دالاس يعني كنقولوا النهاية ديالو كما كتشوفوا. عندك غيجر لينا رجلنا هذا. شوفوا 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 النهاية ديال سوق دالاس اللي ليه 40 عام، ليه 40 عام. ما كاين ريب، ما كاين ريب. شوف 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 شوف، ما كاين ريب. هنا 40 عام وهاد السوق دالاس كاين هنا 40 عام، 40 عام، 40 عام. دابا كما كتشوفوا طراكسات ما كاين عريب، ما كاين عريب. شوف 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 شوف. الله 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 الله. شو تراكس تراكس تراكس، جوج تراكسات، جوج تراكسات. حيدوا السوق ديال ليه 40 عام، 40 عام. عندك اخويا، عندك يطيح لك شي حاجة من فوق، عندك كيتزعزع هادشي. الاخ محمد التحق بينا. عندك عندك عندك، اسمع لي اخويا. نايضه الاخوان هنا في سوق دالاس، نايضه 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 نايضه. شوفوا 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 شوفوا، كلشي مضارب على الحديد، شي مضارب على الحوايج. نايضه والطراكسات مرحبا في سوق دالاس اللي ليه 40 عام، 40 عام لهاد السوق دالاس. شوف شوف السلام السلام عليكم خويا. تقول لي هاد جوج طراكسات جاو حيدوا السوق عنده 40 عام، 40 عام، 40 عام بقات تحت يعني جوج الأنقاض. طراكسات حيدوا 40 هادشي. عام تاع الذكريات تاع التجار بقات تحت الانقاض هنايا. يعني هاد الطراكس، اسمح لي الا وقفتك. شوف كنشوف هاد جوج طراكسات جوج حيدوا هادو. السوق. عرفتي السوق ملي اليوم كتسمع سوق دالاس راه كتسمع واحد أشهر السوق، سوق، اشهر أشهر سوق. سوق. ولي 40 عام. هاد اليوم اخص اليوم السبت هنا. كتلقى عادات تاع الناس تاع المشاهير اللي كيجيو كيتقداو البال هنا بهذا السوق هذا، ولكن هذا السبت هذا مغاير على السبوته اللي دازو. حتى راه ما يمكنش، وهو كيبان لي بحال ما كاينش، جوج بحال ما جرادات. كاينش، بحال ما كاينش، جوج بحال ما كاينش. جرادات، راه الا ما تهدمتش اليوم، تهدمت اليوم واحد 300 محل اللي ضربت اليوم، وكنظن يعني من فهم كلام ديالك ان السوق كله غيحيد. كله غيحضر المحلات، الاخلاء ديالها من السلع وداك الشيء. التجار الاغلبية ديالهم دابا كيتفرجوا، دابا وليتي ولا مول المحلات كيبان ليه المحل ديالو كينصلوا ليه بال rideau قدامه وهو كيشوف ها. شوف شوف. المحل باقي ما ضربوش التراكس كاينين. هذا الشيء خطير جدا، خطير جدا. كما سمعتوا، يعني اشهر السوق، سوق طلاس، فيه 40 عام، جاو جوج تراكس ريبو. الله يحسن العوان، الله يحسن العوان. 40 عام. شحال اسيدي انت عندك محل ديالك هنا؟ ستة. قدك قدك، زادوا هنا في هذه البلاصة. يعني فوق 40 عام هذا السوق. فوق 40 تقريبا. ودابا جوج تراكس جاو ريبو 40 عام. في شحال 100 حريبي، 100 حريبي كاينه، شحال من عطاوكم شي بلاصه الشريف؟ باقي ما عطاوكم والو. الله باقي في الله. الله يدير لكم تاويل الخير، الله يدير لكم شتاويل ديال الخير، الله يدير لكم شتاويل الخير. الله وكيف ندير مع عندنا ما ندير، عايش صومان هنا حريفيه. قوة حريفيه بزاف كاينه. الله يدير لكم الشتاويل ديال الخير الشريف. كما كتسمعوا، يعني سوق ليه 40 عام وما فوق وما يزيد. كان والو هنا، ودابا شو؟ دابا فرمشة عين جوج تراكسات بحال ما كايناش. 40 عام السوق ما كاين. الله يدير الشاول ديال الخير. كما سمعتوا، هذا السيد عنده محل والاخر تو عنده محل، ولكن الله يحسن العوان. الله يجعل البركة في هذيك الساعه، بحال واحد الانسان ومات هو هذا. يعني النهاية ديالو. والله يدير لكم الشاول ديال الخير. شوف، جوج تراكسات ريبو سوق من اشهر الاسواق اللي كاينه عندك اخويا حديده، من اشهر الاسواق اللي كاينه في منطقة الحي الحسني. شوف شوف، ليه 40 عام هذا السوق هذا، ليه 40 عام، 40 عام. دابا ها هو فرمشة عين جوج تراكسات ريبو سوق سوق سوق. ملي كنقول لك سوق دالاس راه سوق.